صباح الفل صباح الفل صباح الفل، اخباركم ايه النهارده؟ 1/6/2024. 1/6 ده ماله؟ رايح مدينه غير مدينه نورنبرج، في نفس مدينه نورنبرج بس بعيده شويه، رايح مدينه ارلانجن. ان شاء الله باذن الله في حاجه مهمه وحدث جلل لازم نشارك فيه، وهيبقى يوم جميل ان شاء الله. يا رب يكون يوم حلو، بس المطر زي ما انتم شايفين، وانا منتظر القطار اللي ورانا ده، مش عارف بقى هتشوفوه ولا لا. S1 زي ما انتم شايفين بيمر على كذا حته، ولكن اهم حاجه عندي اللي هي مدينه ارلانجن دي اللي فيها الحدث الجلل. بس قبل ما نعرف ايه هو الحدث ده وانا رايح فين، لو بتشوفني لاول مره اتمنى تشترك في القناه، اتمنى تقول تعليقك المحترم المهذب الجميل، اتمنى تعمل لايك للفيديو، اتمنى لك كل خير زي ما انت بتتمنى لي كل خير. صباحكم عسل صباحكم جميل، يلا بينا يلا بينا. نزلت من رصيف واحد، في واحد تاني دار تاني اسرع على رصيف 4، فهروح اركبه اللي هو على رصيف 4. لو ان ده هيخرج او هيمشي 2.9 دقايق وده هيمشي 2.10، ده اسرع. هو ده رصيف 4. ايوه رصيف 4 اهو، رصيف 4 هو هنا. صباح الفل، شغل دماغك، الاسرع اهم حاجه، والله المستعان. صباح الفل، انا وصلت تقريبا، هو ده. يلا بينا يلا بينا، كل الطرق تؤدي الى روما. ما ينفعش يبقى في حاجه لفلسطين او للقدس وانا ما اجيش. كل الفعاليات انا باجي، مش كلها، حسب ظروف عملي وحسب ظروف وقت فراغي. بصوا ناس ما شاء الله عليهم بيدعموا فلسطين في المانيا، ورق بيدعم فلسطين في المانيا، كل حاجه بتدعم فلسطين في المانيا، سياسات ملهاش علاقه بالشعوب، كل واحد بيقول رايه في منتهى الامان. شميت ريحة عطر، شميت ريحة عطر تسوى ألف وردة، ناريها مو بالورد ناريها بالخد. طبعا المظاهرة أو الوقفة الاحتجاجية ورايا هي الوقفة دي، منظمها جامعة، مش منظمها أفراد أو جمعيات، لا دي الجامعة هنا في مدينة أرلانجن منظمة الوقفة دي. أفرجكم بقى على المدينة نفسها، مدينة حلوة وصغيرة تلفها بعجلة، يعني فيها شبه من هولندا كتير. يعني كنت بتكلم مع واحد صاحبي دلوقتي بقول له إيه، أنا ممكن أجي هنا أصور وأقول لهم أنا في هولندا؟ طبعا كانت هتبقى دعابة مني كالعادة، ولكن فيديو من ضمن الفيديوهات. يعني صباح الفل، بس اليوم بتاعي وجيت الحمد لله، وقفت جنب اخواتي في فلسطين على قد ما اقدر، الحمد لله بنعمل اللي علينا، في غيرنا ما بيعملش حاجه خالص. اتمنى فيديو النهارده يكون عجب حضراتكم، اتمنى لكم يوم سعيد، صباحكم جميل صباحكم عسل صباحكم رزق، خلي بالكم من نفسكم يا عرب، سلام.